هخليني برضو معاكم في حاجة كنا هنا اتكلمنا عنها في 90 دقيقة والناس ما وصلهاش الكلام بالمعنى الصحيح. لما جبنا الموقف بتاع رياض محرز اللي هو الكابتن فريق الجزائر اللي حصلوا على اللقب في بطولة كأس الأمم الإفريقية، وشرحنا بالفيديو وبالصورة انه لم يكن هناك تعمد من رياض محرز انه ما يسلمش على رئيس الوزراء. تقول لي طب انت مشغول قوي بالموضوع ده ليه؟ ما موضوع وعدى وفات وبتاع. اقول لك لا، السببين. اولا انه رياض محرز نفسه اتكلم، وثانيا انه احيانا سوء الفهم بيحكم الموضوع، لان احنا لما اتكلمنا كنا نحاول ان احنا نوصل للحقيقة. افكركم احنا قلنا ايه؟ افكركم في حكاية الناس بالمعنى كده البسيط يعني ذاطوا فيها جدا، وهي ايه؟ انه يعني كابتن المنتخب الجزائري رياض محرز لما الجزائر خدت البطولة اللقب وطلع رياض محرز فتجاهل رئيس الوزراء المصري الدكتور مصطفى مدبولي ووزير الشباب الدكتور أشرف صبحي، والناس غنت على الربابة وبدأت تفسر ده تفسيرات كتيرة جدا. احنا زي ما عودنا حضراتكم لما نيجي نتكلم في حاجة زي كده بنقول لحضراتكم انه ده ما حصلش وده ما حصلش ازاي، يعني انه لم يكن هناك تجاهل او تعمد اساءة. اولا لانه انت بتتكلم على لاعب مفروض انه لاعب دولي، يعني الفيديو الاولاني ده هتقولنا تاني كده يا جماعة، ده الفيديو اهو، دول لعيبة الجزائر بيسلموا دول بيستلموا الميداليات، يعني اهو كلهم داخلين بيسلموا. طبعا انت كاميرات ومش مركز اهو، بس دول لعيبة الجزائر كلهم داخلين يستلموا الميداليات في الاول، فبيسلموا على رئيس الوزراء وعلى اشرف صبحي. كويس؟ ده الاولاني اللي هم كل لعيبة الجزائر. بعد كده جمال بالماضي نفسه اللي هو المدرب جمال بالماضي اهو، ده جمال بالماضي ده الرئيس الجزائري، وبعدين اهو بيسلم على على مصطفى مدبولي، ثم اشرف صبحي، واشرف صبحي يعني بيطبطب على كتفه كده وبيهنيه. فالمسألة ده جمال بالماضي. يبقى الفيديو الاولاني، ارجعوا لنا تاني يا جماعه، الفيديو الاولاني اللي فيه لعيبه الجزائر بيطلعوا هم والحكام ولاعيبه اهو ولاعيبه السنغال وبياخدوا الميداليات وبيسلموا على الناس بشكل عادي جدا. طيب هنا رياض محرز هو الكابتن، فمفروض ان هو اخر واحد بيطلع. هاتوا بقى فيديو رياض محرز كده نوريه للناس ونقول لحضراتكم ايه اللي حصل فيه. ورونا يا شباب. قدت المنتخب في نهاية المطاف إلى التتويج كقائد سيتسلمها صورة تبقى في التاريخ بالنسبة لرياض محرز. يمكن قدت المنتخب في نهاية المطاف إلى التتويج كقائد سيتسلمها صورة تبقى في التاريخ بالنسبة لرياض محرز. يمكن أن نردد النشيد ونردد كل الأناشيد الجزائرية. جئنا مثل ما قال بالماضي سأذهب للمنافسة، جاء للمنافسة فهو يتوج باللقب القاري. شكرا لك رياض. قدت المنتخب في نهاية المطاف إلى التتويج كقائد سيتسلمها صورة تبقى في التاريخ بالنسبة لرياض محرز. يمكن قدت المنتخب في نهاية المطاف إلى التتويج كقائد سيتسلمها صورة تبقى في التاريخ بالنسبة لرياض محرز. يمكن أن نردد النشيد ونردد كل الأناشيد الجزائرية. هنا الفيديو اللي عزفوا عليه هو الراجل داخل وداخل على رئيس الوزراء. الإذاعة الداخلية لو حضراتكم سمعتوا وهاتوا لنا يا جماعة الإذاعة الداخلية، فالإذاعة الداخلية هو طالع يستلم الكاس، فالإذاعة الداخلية بتنده عليه رياض محرز. الراجل انتبه حتى تحسوا انه ارتبك ما بين انه بيبص لرئيس الوزراء وبيبص للصوت اللي بينده عليه، فاتندهوا عليه فراح يستلم الكاس فقام راجع. طيب يبقى احنا قلنا لحضراتكم انه هو طالع يسلم، فسمع اسمه في الاذاعه الداخليه فراح على طول وبان القلق بتاعه. النهارده في اعتراف من رياض محرز نفسه
بانه لم يقصد ذلك على الاطلاق. كانوا بيحتفلوا بيه فريقه، يعني بيحتفل بيه وبالانجاز اللي هو عمله، فاتكلم عن الموضوع. اوريكم تصريحاته بالفرنسيه يعني، بس اوريكم تصريحاته وبعدين اقول لحضراتكم قال ايه. J'avais serré la main au président de la CAF, le président de la FIFA et le président de l'Algérie. J'allais continuer pour serrer la main aux autres personnes, que je ne savais pas que c'était le Premier ministre égyptien. Et donc à ce moment-là, on m'a appelé pour venir chercher la coupe. Donc c'était vraiment pas voulu, j'ai pas fait exprès de ne pas lui serrer la main et je m'en excuse d'ailleurs au peuple égyptien s'ils l'ont mal pris, parce que c'était vraiment pas voulu et désolé. بيقول ايه بقى رياض محرز؟ بيقول نصا كده: لم اتعمد عدم مصافحة رئيس الوزراء المصري، كنت سأتجه لمصافحته لولا انهم نادوني لاستلام الكأس واجبرت على التحرك فورا. اعتذر للشعب المصري لفهم الامر بشكل خاطئ. احنا ما كناش ساعتها بننجم، احنا فقط قرينا المشهد شكله عامل ازاي. بعض الناس قال لك اصل محمد الباز بيحاول يعني يهدي الامور، ومحمد الباز يعني بيبرر الموضوع اللي حصل، ومحمد الباز بيحاول يدور على تفسير للحكايه، ولا بد انه يعني مش عارف يعتذر ويعاقب. يا جماعه يعني لما يبقى في قدامنا وضع ما وبنقوم بتحليله او تفسيره، لان احنا قعدنا اشتغلنا على ده، جبنا الفيديوهات وشفنا الموقف كان عامل ازاي. فرياض محرز النهارده هو اللي بيقول بلسانه انه انا لم اقصد ده ولم اتعمد ده، واعتذر لي الشعب المصري على سوء الفهم. انا عايز اقول له والله يا رياض يا محرز يعني معلش، لانه احنا عندنا هنا في مصر للاسف الشديد حاله كبيره جدا من سوء الفهم، والناس بتترقب اي كلمه تتقال، والناس بترصد اي حد بيقول اي حاجه. صدرنا بقى ضيق جدا، مش قادرين نستوعب الخلاف. ممكن انت تقول راي انا اكون مش موافق عليه، خلاص حقك. يعني اللي هو مش قادرين نستوعب بعض. يمكن دي طبعا من اثار السنين اللي حصلت، يمكن ده من اثار اللي هم مشعلي الحرائق ومشعلي الفتن بره مصر من خلال قنوات ومنصات اعلاميه مخلين الناس كلها تتشكك. بس احنا والله يا جماعه محتاجين ضبط زوايا. يعني احنا محتاجين نضبط زوايانا، لانه الناس بقت متوتره جدا. اي كلمه مش عاجبه الناس ويخرج المصريين في حاله من الانفلات السلوكي. انا بقول لحضراتكم نحن نعاني من حاله من الانفلات السلوكي اللي هو الضخم جدا، اللي هو ايه ده؟ ايه الشتايم دي؟ يعني فجأة حد قال رأي مثلا تلاقي الشتايم داخله عليه من حيث لا يحتسب. طب ليه؟ وانت مختلف مع واحد مش عاجبك اللي قاله فلان الفلاني، مش عاجبك اللي عمله فلان، ما تقول انه مش عاجبني وخلاص، قول انت غلطان في كذا. انما ده بيعكس حاله الحقيقه مش لطيفه. يعني احنا قاعدين نتكلم وفي استراتيجيه دوله لبناء الانسان المصري. بناؤه بايه؟ بناؤه بالتعليم، بناؤه بالثقافه، بناؤه بالاخلاق، بناؤه بالمش عارف ايه بتاع. ممكن انا يعني ابقى مختلف معاك بس بحترمك يا اخي، انت مختلف معايا بس بتحترمني. لكن في حاله والله انا بأشفق على الناس، لانه المصريين الان بيهدروا قدر كبير جدا من طاقتهم في الفراغ اللي هو يعني ايه، زي ما بيسموها كده الهري. الناس قاعده تهري كل يوم. وبعدين هقول لكم يعني طبعا السوشيال ميديا هي السبب في ده، لانه نحن نعيش في زمن الترند. زمن الترند ده مخلي الناس في حاله من الفوضى والعشوائيه غير معقوله. وبعدين زمن الترند ده مخلي اي حاجه تدوب، يعني مفيش اي حاجه. هم 24 ساعه الناس كلها زيطه في موضوع معين، وبعد 24 ساعه خلاص الموضوع مش موجود. ده خطر. يعني مفيش موضوع بياخد حقه في المناقشه، لانه مفيش مناقشه جاده. يعني مفيش مناقشه جاده، فتلاقي كذا ساعه الناس بتتكلم في موضوع، وبعد شويه يطلع حاجه تانية فالناس تتكلم فيها، بعد شويه حاجه ثالثه تطلع الناس تتكلم فيها وخلاص. فاذا احنا قدام والله خطر. معرفش مين يفتينا في ده، لكن انا اعتقد انه علماء النفس وعلماء الاجتماع تحديدا والمفكرين بتوع مصر يقعدوا يا جماعه نفكر، نشوف
نعمل ايه؟ لان المساله محتاجه اجراءات. يعني انت لما تيجي تقول مثلا ترشد السوشيال ميديا ده، فالناس تطلع تبخ في وشك وتقول لك انت بتتكلم في ايه، وحريه الراي وحريه التعبير ومش عارف ايه وبتاع. والله انا بتكلم انه احنا محتاجين نعيد النظر في منظومه شبكات التواصل الاجتماعي في مصر. اللي هو انت يعني انا الان دلوقتي اقول لكم اقفلوها او تتقفل، فالناس تطلع تقول لك اصل محمد الباز بيتكلم. انا ما بتكلمش باسم الدوله، يعني انا لا اتحدث باسم الدوله، انا بفكر مع حضراتكم. روحوا الناس في البيوت والامهات واولياء الامور والاباء بيشتكوا مر الشكوى من ان اولادهم قاعدين على شبكات التواصل الاجتماعي ليل ونهار، والعيال مش مركزه مثلا. يعني وفي ازمه، ده مخلي ان في ازمه في التعامل مع الولاد. ما انت مش قادر تسيطر على هذا الوحش اللي قاعد يفترس وقت المصريين ومخليهم مش مركزين. هل احنا محتاجين الى تشريع؟ البرلمان ان شاء الله راجع في اكتوبر، بس من الوقت هل نحن نحتاج الى منظومه تشريعات لضبط التواصل الاجتماعي في مصر. يعني لازم ينضبط. لا مش مساله انه ما ينشر على التواصل الاجتماعي، في قانون معمول انه ما ينشر، لا الوضع هذه المؤسسه، لان انت بتتكلم على مؤسسه لها اضرار ضخمه جدا. يبقى في معرفش المساله تتم ازاي الحقيقه، بس انا بطرح هذا الامر امام حضراتكم للناس اللي تفكر، للناس اللي تشرع، للدوله ان هي تشوف المساله ماشيه ازاي، لان احنا قدام خطر كاسح اقول بيفتت طريقه التفكير. الناس في مصر مش مركزه ليه؟ اللي هو قاعد يفر صبعه شغال طول الوقت، اللي ليه فيها واللي ماليش فيها. يعني في ناس شغلها على التواصل الاجتماعي ده او مصدر مهم، لكن اللي ليه فيه واللي مالوش فيه. فانا بحذر بامانه شديده جدا، بقول يا جماعه نرجوكم كل من له علاقه بهذا الامر يقعد ويفكر. ان شاء الله تعمل مؤتمر، ان وزاره الاتصالات تعمل مؤتمر وتدعي ليه مفكرين وتدعي ليه علماء وتدعي ليه، ونشوف نخرج بحاجه ملموسه لمواجهه خطر. انتوا عارفين زمان كان يقول لك الغزو الفكري، ويقول لك ان في تيارات فكريه بتيجي وفي افكار بتغزونا وفي افكار مش عارف ايه، وفي ناس يقول لك عادي افتح كل الشبابيك وكل الافكار، والافكار المفيده يعني هتفضل والافكار اللي مش مفيده هتتبخر. بس ده ما اتبخرتش، يعني اضرت هذه الافكار الضاره، اضرت بشكل بالغ جدا الشخصيه المصريه. فانت قدام حاله معرفش، يمكن نفتح حوار في 90 دقيقة حوالين السوشيال ميديا وتأثيرها، مش السياسي بقى بس، لا تأثيرها النفسي وتأثيرها الأخلاقي وتأثيرها على الشخصية وتأثيرها على التربية، لأن احنا قدام خطر كبير جدا. فإذا نرجع للموضوع الأساسي زي ما ورينا لحضراتكم، ينتهي بقى هذا الموضوع تماما، لأنه كان في ناس عايزة تصطاد في الماء العكر. في ناس كده خدت من رياض محرز وعاوزه تعمل منه بطل، وقال له ايوه انت تجاهلت الناس في مصر، في السلطه في مصر، يعني وكانه هو لانه رئيس الوزراء يمثل السلطه في مصر، فانت تجاهلت السلطه في مصر، فبرافو عليك. الراجل طالع اهو زي ما انتم شايفين حضراتكم، قال لك اعتذر للشعب المصري لفهم الامر بشكل خاطئ.